اهلا الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. كيف ما شفتوا في العنوان، اليوم ان شاء الله نهار ديال التخمال. اليوم كيف ما شفتوا خملت الصالون. الصراحة شحال هادي ما خملتوش، وراكم عارفين دابا قرب رمضان، ما كان اختي غير الحكان والتيتو جافيل والرغاوي. ايوا ونوضو كما كنقولوا نحكوا اختي الركاني ونقادو المسائل باش يدخل علينا ان شاء الله رمضان بالصحة والعافية وبالنقاء وبالتاويل وبالحداقه. هذا ما كان البنات، راكم عارفين الانسان ملي كيكون صايم راه يلاه كيكتفي غير باش كيدوز نهارو ويقضي فيها، كيقاد فيه الشهوات ديالو، واكيد اهم حاجة هي الصلاة ديالنا. المهم البنات راكم عارفين التخمال ديال البارتمات راه ما كتكبيش الميمان، ما كتحيدي جهة بجهة. كيف ما كتشوفوا كنحيد جهة بجهة. صافي البنات كل حاجة كنعطيها وقيتها. يلا بنت معاكم. المهم الكبيدات ديالي كيف ما شفتوا الصالون كنخمل جهة بجهة، حيت راه ما تقدريش يعني تحيدي كلشي تخرجيه بخطره، راكم عارفين اختي هذا هو التخمال ديال البرطمان. المهم هو النقا وريحه جافيل اختي كضرب ثاني كرمه. المهم البنات بقاو معايا مع تتمات الفيديو. المهم البنات الزربيه صراحة ما صبنتهاش حيت كاين البرد وراكم عارفين خاصها علامة باش تنشف. صافي البنات غير يعني حكيتها مزيان مزيان مزيان، شيتها على حقها وطريقها. تلقان كذلك مسحت الغبرة، غسلت الدجاج ديال الشرجم، مسحت الطبالي. المهم كلشي رديتو على حقه وطريقه كيف ما كتشوفوا. طلعت السطح نشرت الطلامات المخده هما. المهم كل حاجة رديتها لبلاصتها. عاد كيف ما قلت لكم اختي اليوم برعاية اختي تيتو جافيل والحكان. والله الا عرفتو ملي انا بعدا ملي كنجمع هكا الصالون نخملو ولا بيتي ولا بيت خويا اولا الكوزينة كنحس بالسعادة يا اختي، كنحس بالدار نقية من الاعماق. انا البنات راه وصلات العشية، قولوا مع ديك 6:30 بحال هكاك تنشوفوا ليا مزيان طلامت، والمخاد اللي رديتهم كل حاجة رديتها لبلاصتها. هنا البنات هاد طلامت عندنا كيتقلبوا على جوج جوايه، والله الا زوينين وحق الله، يعني عمليا. راه كيما قلت لكم كان عندي هاد الجهة موسخه، وكانت عندي الجهة الحمراء تاع الكرونه عفوا كانت نقية، هي اللي كنت مفرشه كيف ما شفتوا معايا. ايوا هنا كتكوته ديالي حتى هي معاوناني حتى هي، وانا نعاونك ماما كنقول واحد الا يطيح عليك شي ستاري، قالت لك والو. هنا راهي ما خليت لكمش الصوت، ما كتقول لكم coucou بنات coucou. قالت لك انا نهضر مع البنات. ايوا هادشي اللي كاين. نتوما البنات بديتو التخمال ديال رمضان ولا باقي؟ صراحة انا يلاه بديت كندير كل حاجة نهارها، حيت كما كنقول اختي الصحة على قد الحال، ووالده césarienne ما كنقدرش نهز الثقل. هاد الطلقان صراحة عند خالتي زوينين ما تقالش كاع نهائيا، زعما اللهم لك الحمد ما كنلقاش معاهم صعوبة. ايوا هذا ما كان البنات. كما قلت لكم كل مرة كندير حاجة ان شاء الله دابا نبارطاجي معكم التخمال ديال الكوزينة بيت خويا بيتي علاش لا. المهم اختي نبقى غادية معكم دقه دقه. سمحوا لي البنات هنايا راه اختي الضفار هنايا من وراء العرس هذا الروتين. الصباغه راكم عارفين مع التيتو جافيل اختي ما بقاتش تقشرات. دابا تشوفوني راه غنحيدها ان شاء الله. ايوا هذا ما كان البنات. كيف ما كتشوفوا هنايا اختي احسن مرحلة عندي هي هادي، ملي كان كيف ما كتشوفوا ملي كنجمع الدار كل حاجة كنتولها في بلاصتها، كنجي كنبخر الدار كتبقى واحد الطاقة ايجابية كتكون ما شاء الله تبارك الرحمن. صافي البنات انا كيف ما كتشوفوا جمعتها على حقها وطريقها وبخرتها، وهاد البخور غزال البنات فين عرفتو راه داليه. الا قلت لكم البنات كنت خديتو من يلاه تزادت بنتي وحق الله ودالي، ولكن راه كانت عامرة عندي ديك الطاسه. ايوا اختي نونوس الطعريجه ديال بنتي قلت لها حيدهم تنصور، قالت لك والو non تا وما يتصوروا. اختي شوفوا قبلوا عليا انا كنشارك معكم الحاجة على طبيعتي. ايوا هذا ما كان البنات كيف ما كتشوفوا. هنايا خرجنا في العشية انا والزوج ديالي، تقديت الصديق الزوج ديالي لمرتو، تقديت لها هنايا شي بانطوفات. صراحة كنت بغيت نشاركهم معكم، ولكن راجلي فاق مع الصباح صافي دا لهم تقدي، وانا ما باقيش قدرت نصور شي حاجة بالليل. ايوا صافي داكشي باش ما صورتش لكم. المهم خدات بحال هاد البانطوفات نيت، خدات في البيج وفي الابيض هاد البانطوفات نيت البنات، هادو اللي كتشوفوا فيهم بابيون، خدات جوج، وحده في البيج وحده في الابيض، جوج دايرين ب99 درهم على ذوقها خدات. انا ملي مشيت تقديت ليها هكا انا وراجلي. ايوا صافي قال لي، شافني كنشوف، ويقول لي راجلي عجبتك شي حاجة؟ قلت ليه ايوا شوفي انت، لا عجبتك شي حاجة في رجليا مرحبا. صافي خديت دابا نوريكم، خديت ليا وخديت لعكوزتي. المهم غادي نشارك معكم. انايا البنات دزنا هكا تعشينا، قلت ليه شوف راه ما قادرة نصايب لا عشا لا حتى حاجة. قلت ليه عرفتي اش تشهيت؟ قال لي اش تشهيتي؟ قلت ليه تشهيت غير الطون والحرور، والله العظيم الا كنحماق عليه. surtout عندنا هنايا واحد الدري تبارك الله داير هذا المشروع ناجح ليه اللهم بارك، عرفتو عنده غزال بزاف والله ما تلقاوش بلاصتكم عنده والله العظيم. قال لي وشوف الناس اش تيتشهاو انت اش؟ قلت له انا بغيت غير الطون والحرور. المهم اختي ما نطيبش العشاء هذا وكان صافي البنات كيف ما كتشوفوا. تعشينا، اللهم ديما نعمه حفظنا من الزوال. هنايا الغد ليه صورت معكم بحال هكا المشتريات اللي شريت ليا وشريت لعكوزتي حتى هي مات راجلي. المهم اختي راه حيات صباغه، صبغت صباغه اخرى. ايوا اختي لا تقول ما حادكاش. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا خديت هادو اللي خارجين دابا. صراحة انا بغيتها في ال marron، كنت شهوتي في ال marron ما لقيتهاش نهائيا. ايوا صافي خديت غير بهادي باش نلبسها مع واحد l'ensemble تا هو يلاه شريتو تا هو، وصراحة جاتني زوينة لبسه. وخديت sabot هكا حتى هي هكا لخالتي، هي عكوزتي. كنبقى نقول لكم عكوزتي حيت خالتي اخت ماما كنبقى كنذكرها بزاف في الفيديوهات، وبزاف البنات كيقولوا لي ساكنة مع عكوزتك. المهم اختي غنخلي لكم في ان شاء الله في الانستغرام غنخلي لكم واحد ال post ديال الاسئله، سولوني الاسئلة اللي هكا تبغيو تعرفوا عليا، غنخلي لكم وان شاء الله راه غادي نجاوبكم على اي حاجة سولتوني. من بعد اختي ضربتها بواحد التدويشه فعلا داركه، ما نعاودش لكم البنات. هنايا حطيت البارفانات ديالي اختي، عطر خمره انا من عشاق ديالو صراحة زوين. هذا ما كان الكبيدات ديالي. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، اكيد الى عجبكم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم. بوسه بوسه كبيرة لكم، شكرا لكم بزاف، الى فيديو الجاي ان شاء الله.